وينه هيدا؟ امبارح كان عيد ميلادي وما دق لي ولا جاب لي cadeau. الو الو، وينك داير ولا طار؟ حياتي، بتعرفي محل الذهب اللي شفتي فيها هالسوارة والحلق اللي عجبوك كتير؟ ايه ايه، انا عند الحلاق اللي حده يا بقرة. ها هلا من بعد ما حلقت لها لمرتي صار فيك تحلق لي عرواق. خلص حلقت لها يعني؟ ايه ولو.